عاملين ايه يا حلوين؟ قاعدة كده سرحانة، مش عارفة هعمل أكل ايه بكرة، ولا هعمل أكل ايه دلوقتي. مش عارفة هعمل ايه أصلا بقية الأسبوع. ايه رأيكم كده؟ معاكم أفكار؟ جاتلي كده فكرة وأنا قاعدة، حبيت كده أجربها معاكم. مش عارفة يعني، قلت كده نعملها ونشوف الدنيا ايه. لسه كنت بشتري شوية حاجات للبيت دلوقتي، ورحت فاتحة الله كان عامل عروض حلوة. قلت انزل كده الم الدنيا واشوف ايه اللي محتاجينه، واعمل كده فيديو معاكم سريع علشان خاطر نشوف هنعمل ايه مع بعض. تعالوا كده معايا نخش على المطبخ. وعلى طول دخلت على المطبخ، كنت جاهزة 3 لا، كوبايات من الدقيق منخول، ومعلقة من السكر، وكوباية من المية، مية عادية من الحنفية. وابتديت ان انا الم العجينة بالمية. طبعا مش هتنزلي كوباية المية كلها، هتنزلي واحدة واحدة علشان تتأكدي ان الدقيق بتاعك شرب المية. وطبعا هتحطي بالتدريج علشان خاطر كل دقيق بيختلف عن التاني. في دقيق بيشرب مية اكتر من التاني، فتحطي واحدة واحدة وتقلبي كده كويس قوي لحد ما العجينة تندمج معاكي وتبقى كده زي الفل وطرية زي ما هتشوفوها. مش هتاخد منك ثواني. وصفة بسيطة وسهلة، ممكن اكلها على الغدا، ممكن اكلها على العشاء، ممكن تنفع فطار. لان زي ما احنا عارفين الفطير المشلتت بيتاكل بالجبنة القديمة، بيتاكل بالجبنة البيضة، بيتعمل بالعسل، زي ما انت حباه. ده انت حتى لو كلتيه حاف هيبقى طعمه جميل جدا جدا. زي ما انتم شايفين بحط المية بالتدريج وبشوف العجينة هتعمل ايه معايا لحد ما العجينة تتلم. بصي كده اللهم بارك، العجينة بتاعتي اتلمت ومبتلزقش في ايديا وبقت زي الفل. هعمل ايه دلوقتي؟ هكون مجهزة الزبدة بتاعتي او السمنة البلدي زي ما انا حابة. وابتدي ان انا استخدمها. بس اسيب العجينة ترتاح 5 دقايق. قفلت عليها كده العجينة وهسيبها ترتاح. في الوقت ده انا بجهز ايه؟ بجهز الزبدة. ممكن تستخدمي زبدة، ممكن تستخدمي سمنة بلدي، الطعم اللي انت بتحبيه واللي تحسيه غني معاكي في الاكل استخدميه. طبعا الزبدة ابتديت ان انا اجيب كده بالفرشة ادهن الوش بتاع الفطير معايا كله ومن الجناب وكل حاجة. وجبت ورقة زبدة نظيفة، ابتديت ان انا اشرب الزبدة من الفطير زي ما انتوا شايفين كده. وابتديت ان انا امشيها كده واحده واحده. وبعد كده جبت النشابة علشان افرد العجينة بتاعتي. ايه ده؟ هو انت كده خلصتي؟ لا، ده انا من ال3 كوبايات دي هعمل لكم كمية محترمة وهتشبعكم. حاجة مغذية للولاد، حاجة معمولة في البيت. 3 كوبايات دقيق بس، ما استخدمتش كيلو دقيق ولا اي حاجة. وطبعا كل واحدة على حسب افراد اسرتها. وهتبتدي ان انتي تفرشي كده العجينة كويس قوي قوي، وتخليها معاكي مرنة ما فيهاش اي تكتلات، ملمسها ناعم زي الفل. وتبتدي ان انتي تقطعي. طيب ايه دلوقتي اللي انتي بتعمليه؟ انا دلوقتي زي ما قلت لكم انا فردتها. ابتديت ان انا اجيب الزبدة وابتديت ان انا ادي الوش التاني. يعني دي تاني مرة بحط زبدة ولسه هحط تاني، لان الفطير الجميل اللي احنا بنحبه ده اساسه الزبده. وزي ما قلت لكم اللي انتوا موجود عندكم استخدموه. اهم حاجه تبقى حاجه طعمها حلو علشان الفطير ينجح معاكي. ابتديت ان انا بالراحه كده اسلك الفطير من ورق الزبده، وابتديت ان انا اخده واحده واحده وادوره واحده واحده. بسم الله كده هيطلع طعمه تحفه جدا. بجد لما تجربوا الوصفه دي هتدعولي، وكمان ولادكم هينبسطوا منها جدا. وخصوصا لو انت مبتدئه ولسه اول مره تخشي المطبخ، فالوصفه دي جميله جدا وهتعمليها بسهوله. زي ما انتوا شايفين العجينه بقت حته واحده. ابتديت ان انا بالسكينه اقطع كده العجينه واعملها كور. طبعا ليه؟ لان دي لسه هفردها تاني. انا بعد ما بعملها كور بعمل ايه؟ بسيبها كده ترتاح شويه وتاخد راحتها علشان خاطر طعم الزبده يبقى ماسك فيها. زي ما انتوا شايفين هفضل كده اقسمها لحد ما الكور تخلص معايا.
جهزت كده زي ما انتوا شايفين الكور، وخليت كل واحدة وكل واحدة من دي فطيرة، وزي ما انتوا شايفين عاملة كورة أكبر من كورة، علشان خاطر لما تيجي أفردها هتبقى واحدة أكبر من واحدة، يعني أنا قصده كده. سبتها ترتاح شوية، وجبت برضو نفس ورق الزبدة اللي أنا شغالة بيه، هبتدي إن أنا أطلع واحدة واحدة على ورق الزبدة. بسم الله كده جبت الكورة الأولانية اللي هي تعتبر أصغر كورة، وابتديت إن أنا أبططها بإيديا. طبعا الزبدة عمالة تطلع من الجوانب. وعايزه اقول لكم اني استخدمت في كل الفطير اللي انتوا شايفينه ده طلع لي حوالي 10 فطاير. استخدمت كوبايه من الزبده بس، يعني حاجه جميله وموفره ومغذيه، وتنفع وجبه غدا وجبه عشاء وجبه فطار زي ما انتوا عايزين. خلاص كده، بعد ما فردتها هعمل ايه؟ هبتدي ان انا اجيب الزبده بتاعتي واحطها عليها كمسحة كده، بس ان جبت انا كده اجيب بقى الزبدة الطاسة بتاعتي بتاعتي، وابتديت ان انا احط حتة زبدة برضو نفس الكلام. وهبتدي اخد بقى فطيرة فطيرة واحطها على ال ال الصينية بتاعتي او الطاسة بتاعتي، واسيبها بقى. وطبعا امسح الزبدة دي كويس قوي، عشان لما يجي يتحط عليها الفطير يديني بقى الشكل كده، يعني يطلع كده ويبقى بقى كده ويبقى مخرشف وجميل وحلو زي اللي بناكلوه من بره. امسحي كده الزبدة حلوة قوي قوي في الصينية، وابتدي حطي الصينية عليها. حطي بقى كده زي ما انت شايفة، برضو وهي بتتحط على النار بنحط زبدة من فوق الوش. عايزين طعم الزبدة او السمنة سواء انت حاطة كده او كده يبقى باين ومبهر فيها. خلاص كده سيبيها بقى كده على النار، هي هتستوى في خلال دقيقتين وهتبقى زي الفل. اول ما تتاكدي ان الجنب الاول استوى معاكي على طول حطي الجنب التاني. عايزه اقولك انك ممكن تعملي فطير اكبر من كده فطير اصغر من كده زي ما انت حابه. بصي كده القمر، بصي القمر والجمال، حاجه كده تحفه بسم الله ما شاء الله، حاجه روعه. بصي بقى بالعسل بقى وكلي، هاتيلك جبنة قديمة، هاتيلك جبنة بيضة، جبنة قريش، حاجة تحفة مش مكلفة، عملتيها في البيت. مفيش حد ما بيحبش العسل بالفطير ولا الجبنة الحادقة. ونورتوني وشرفتوني، وما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب. اشوفكم ان شاء الله على